غرب الجسم مثخنا. نادت ثلاث مرات حبيبي يا حسين نور عيني حسين ابن والدي حسين إن كنت حيا فأدركنا. ما تقوم أبو علي. هذه الخيل والرجال قد هجمت علينا وإن كنت ميتا فأمرنا وأمرك إلى الله. ساقت الريح كلام العقل إلى مسامع الحسين. أبو الغيرة أبو الإنسانية اتجلت بأبي وأمي قام على قدمي مشى ثلاث خطوات فكبى على الأرض. ما تقدر أبو علي. قام الثانية خطى خطوات لم يتمالى ياك أخذ يتمايل يمينا شمالا فكبى على حر وجهي. قام الثالثة مشى خطوات أعياك كثرة نزف الدماء وحرارة الشمس وشدة العطش ولهيب الجو وكثرة الجراحات فسقط الحسين على الحسين رمقها بطرف الأداء أخي زينب سامحيني. معذرة إلى الله. وإليك يا أخي وزينب على التلشاب حل حسين بالعين تشوفه موسداهش العالم بلونين صاح الرجس بن سعد وانل يذبح حسين فتت مرايرنا بهالونة الخفية. حسين تناخوا على حز الكريم وصار الصياح وكل من بنا يما ارتعد من خزرته وراح ومن الرعب حتى من ايده صار مطاح وسفا غش عليه وبقى مدرمي. يعني ماكو احد تمكن ان يقترب من المولى الا ذلك الشقي اللعين شمر الخنا. ويلي يا ويلي شمر الخنا من عاين مغشي لفال وصدر حوى الاسرار من رب الجلال. رخصتكم يا غيرة الله ابن الرجس داس من عاله وفتح عيونه وانتبه شبل الزكير. يقول لي يا لعين انزل عن صدري فلقد اوهيت قواك. يقول ليش مرادك قال قصدي حز راسي ياك ما حد جسر غيري على صدرك وداس ياك. ابو علي راح القوام عندك وشدة مراسك وانا الذي بجرع كاس المنيع. قل السبط ما جيتني بحومة الميدان وقت اشتعال الكون ومجاول الفرسان
وانا وحيد فيضت بالجثث وديان، تلقى المنايا كان لو قربت لي انا قبل انجد اللولي حت لي يا ابني لو غايب وثبتت لي خليتك اوذر فوق لها يا، لكن العطش ما خذني والمسله بالفاد معلوم تجاسر يا ابو الذات الردي لك فخار في ذبحي والزلزلة والصاي قل الشمار ما ينفع يا ولي يا حسين راح الراح بيك انتهزنا الفرصال لانك عفير الطاع دقعت ترى وتواعى يا مشرد الخيال جمرة غضا في جفه وجمرة عليها واطي وخيل تدور علي يا ولي وخيل على فسطا سهم العداء الله على قلبك أبو علي سهم العداء صايبني وسهمي عليهم خاط وأنا أدور واحد يسرج على ميمو ظمآيان ذاب فؤاده من غلة لو مست الصخر الأصم لذاب يا الله تقبل عزائنا اشفي مرضانا فك أسرانا سهل مطالبنا إلهي خذ لنا بحقنا ممن ظلمنا وانتهك حرمتنا إلهي فك قيد أحبتنا أرجعهم إلى أهلهم سالمين غانمين منصورين يا رب العالمين إلهي احفظ شبابنا وشاباتنا وفقهم لمراضيك جنبهم معاصي الفقيد السعيد الشاب الغالي من اجتمعنا اللهم لأجله وسببه اللهم ارحمه برحمتك أسكنه الفسيح من جنتك لقه منك رحمة ورضوانا إلهي اشف صدره بالحسين نور قبره بنور الحسين ثبت له عندك قدم صدق مع الحسين وأصحاب الحسين وارزقه اللهم شفاعة الحسين يوم الورود واخلف على أهله في الغابرين وعندك نحتسبه يا رب العالمين إلى روحه وأرواح موتانا موتاكم من مات على الإيمان نهدي للجميع هذا اليوم ثواب المباركة الفاتحة مع الصلوات.